السلام عليكم. ان شاء الله تعالى اليوم غنحاولوا نخدموا على واحد جوج تمارين. التمرين الاول ديال النومبر كومبلكس امتحان تجريبي، والتمرين الثاني على الاريثميتيك. اذا الموضوع ديال التمرين الاول فيه ايكواسيون، فيه اسئله ديال جيومتري. دونك بالنسبه هنا كاين لاغيومون دي بوان، كاين لي بوان كوسيكليك، كاين هادي. نبداو دابا بليكواسيون. ليكواسيون هي قدامكم. اول سؤال كان هو vérifier que discriminant delta égal à la valeur هذه. كنظن السؤال الاول بالنسبه يعني غيكون في المتناول ديالكم. واحد الغومارك بسيطه، نحسبوا دلتا بشكل عادي باش ما نطولش الفيديو. غنحسبوا دلتا بشكل عادي قدامكم. من بعد ما نحسبوا دلتا، الغومارك الوحيده اللي بغيتكم تنتبهوا ليها الله يرضي عليكم ان هاد موان دو اي هادي خصكم تشونجيو. هاد موان دو اي، لان ملي غتكونوا كنتو كديروا الديفلوبمون راه ان موا اي او كاري راه هي موان دو اي. يعني هنا غنبدلوا هذيك موان دو اي غنبدلوها ب 1 موا اي لو تو او كاري فوا ا بلس اي تو او كاري، باش يكون هذا هو الديسكريمينون. علاش؟ باش نستغلوه في لا كيسيون الثاني ديال ملي غنبغيو نديرو لا ريزوليسيون. لا كيسيون الثاني قالنا برهنوا باللي لي سوليسيون ديال هذيك ليكواسيون هما جوج ديال ليكواسيون. هاد جوج ديال سوليسيون يعني يو في. غنحسبوا عادي. دونك غنقولوا بان السوليسيون الاول موان بي موان راسين دلتا سيغ دو ا، والاخر. اذا هنا ملي غنديروا هاد موان بي باش ما نكثروش على راسنا نحسابوا يجينا شويه. انا غنلاحظوا بان كاين واحد الفاكتور كومان اللي هو ا موا اي، غنفاكتوريزو به. وملي غتشوفوا هنايا غيبان لكم بان كاين واحد الفاكتور كومان، لان عندكم واحد ا ممكن تفاكتوريزي بهاد الجوج وتجيبوا هاد موان زائد حدا موا اي، وغتولي عندكم ديك الساعه وسط من القوس ان بلس اي كفاكتور كومان. نخرجوا على برا تولي ان موا اي في ان بلس اي فوا موان زان فوا موان زان موا ا. هنا غادي غطيكم ايدونتيتي غطيحوا في جوج، وغنختزو بديك لو دو نطلعو ديك موان الفوق. انا هي ان بلس ا فوا اي اللي هي اونيت. بالنسبه لنفس البروسيدور غتعاودوا هاد السوليسيون الثاني وغتلقاو فيه ديك الفالور اللي بغاو، اللي هي كنظن هي ان موا ا. اذا هادو هما لي سوليسيون ديال ليكواسيون بشكل عادي. نمشيو للدوزيام بارتي. الدوزيام بارتي فيها اولا ثانيا فيها قال لنا هنا عطاونا دي بوان، عطاونا ا يعني ا. وما نساوش بان هذا الارا نسيت ما هضرش عليه في الاول، بان هذا اللي كاين راه واحد نومبر كومبلكس ديفيرون دو 1 ديفيرون دو موان 1. بالنسبه لهنا عطاونا دي بوان ا. اذا ا لافيكس ديالها اي ا، وهذه او، و او راه هو داك السوليسيون اللي خرجنا قبيله. يعني او نذكروا بان او هو اي فوا 1 بلس ا، و في راه هو 1 موا ا. وبالنسبه سميتو دي وضعوا اي كاري، وواحد الاو هي دبليو، ودبليو عطاو هاد الفورم هادي. قال لك حدد لونسومبل دي بوان ام ا بحيث تيل كو لي بوان او بي ام سون اليني. حنا كنعرفوا كاملين بان ملي يكونوا لي بوان اليني كتكون داك الفراكسيون كتنتمي ار، يعني ديك الفراكسيون كتساوي لو بور ديالها. هنا غنحاول نختاروا لو بوان، غنعاودوا لوريجين لان اعتبر لوريجين لابسيس ديالو لافيكس ديالو زيرو. دونك غتجينا هنا زد سي موان زد او سور زد بي موان زد او ابارتيان ار ايكيفالون كو زد سي موان زد بي زد او تحيدات كتساوي لو بار ديال هادي. هنا غنكملوا عادي. غنطيحوا فاش؟ غنطيحوا في فوا او بار ايكالا في بار فوا او. هنا غادي نشرو. قبل ما نشرو ممكن نحيدوا واحد لو اي باش ما تبرزطناش لان كاينه في لي كوتي بجوج. ومن بعد غادي نشرو. ملي غادي نشرو غنبقاو غادي بالنشره يعني عادي حتى غنوصلوا لهاش. غنوصلوا ا بار ايكالا 1 لان انا غتكونوا دي زيليمون اوبوزي. الا طحنا في ا بار ايكال 1 ستادير يعني لو موديل دو ا او كاري ايكال 1. ولا طحنا في الموديل ديال ا او كاري ايكال 1 غنبوزيو هنا. كاين اللي غيوصل ليه هنا مثلا يقدر يقول بان كاين اونصوب هنا كاينه سيركل لان كتبان بانها سيركل. المهم غادي نكملوا. غنبوزيو باللي ا كيساوي اكس بلس ايكغيك افيك هنا اكس ابارتيان ار ديفيرون دو موان 1 ايكغيك. علاش درنا هنا؟ باش حيت الا حيت اصلا ماك ا ديفيرون دو 1 موان 1 يعني يقدر يكون ايكغيك زيرو، خاص اكس ما يكونش ياخذ هاد لي فالور هادو باش ما يكونش هو موان 1. اذا غنطيحوا فاش؟ غنطيحوا في لونسومبل دي بوان. هي اش هي؟ غتكون هي لو سيركل. متفقين؟ غتكون هنا. دونك هنا خصنا نزيد واحد الحاجه هنا. دونك غتكون عندنا لونسومبل دي بوان هي لو سيركل دو سونتر او اي دو غايون 1. وكاين فيها واحد الاستثناء، واحد ليكسكلو ديال جوج ديال لي بوان. البوان اللي لابسيس ديالها سوف واحد دو بوان. الاولى هي ا مثلا لافيكس ديالها موان 1، والبوان الثانيه لافيكس ديالها 1. علاش؟ لان موان 1 ما كينتموش لونسومبل لان ا ديفيرون، يعني غتولي واحد السيركل ومحيدين من جوج النقاط. لان الا رسمتي دائره اللي المركز ديالها لوريجين والغايون ديالها واحد، راه غدوز لك من واحد دوز لك من ناقص واحد. هذيك لي بوان 1 وموان 1 اللي في لوريجين لا، يعني بحال لونسومبل دي بوان غتكون سيركل ولكن محيد منها البول اللي في واحد والبول اللي في موان 1. يعني هي لونسومبل دي بوان. انا نسيت ما كتبتهاش، خصني نزيدها هنا. الو نمشيو لا كيسيون الثالثه. هي اش هي؟ قال لك هنا مونطري كو سي اي لي ماج دو ا
روتاسيون دونك بي سور 2 ولو سونتر ما عطاوش لينا. اذا هنا غادي ننطلقوا منين؟ غنطلقوا من نحاولوا نذكروا بان ليكريتور يعني ليكريتور كومبلكس ديال الروتاسيون انا خصنا نطيحوا في زد سي كتساوي زد اوميغا زد ا موان زد اوميغا مضروب في واحد اكسبونسيال اي تيتا، اي تيتا هي بي سور 2 بلس واحد زد اوميغا. هادشي نورمالمون اللي خصنا نوصلوا ليه، المهم غادي ننطلقوا من هنا من هذيك الزد سي اللي عطاونا. الا لاحظتوا وهنا انا نحاول نخدموا على هذه ان هاد موان زان اللي كاين هنا غادي نردوها بلس اي او كاري. ولا درنا هاد القضيه هذه هنا كاينه لا بوسيبيليتي اش نديرو زد بلس اي فوا ا، لان ا اذا رجعتوا للتمرين ا لا فيكس ديالها هو اي ا، دونك غتولي هي هذا الشكل. وهنا لا لاحظتوا طحنا في هذه الفورميل هذه، طحنا في زد سي ايكالا اي زد ا بلس 1. حنا ديجا قرينا هاد لا فورميل هذه، قلنا الا كان هاد النومبر رجعتوا معايا كنديرو كتذكير انه الا كانت عندنا هاد الفورميل هذه زد بريم كتساوي ا زد بلس بي، وكان هاد ليليمون ا هو واحد النومبر كومبلكس اللي الموديل ديالو كيساوي واحد ديفيرون دو اي موان زان، قلنا بانه كيكون عندنا روتاسيون المركز ديالو كتكون اوميغا بي سور ا موان ا ولا موان بي سور ا موان زان، المهم بحال هاد الشكل. والارغيومون ديالو كيكون ولونغل دو روتاسيون هي لارغيومون ديال هاد لو نومبر كومبلكس اللي كيكون هنايا، متفقين؟ اذا هنا اصلا الاي الموديل ديالها واحد والارغيومون ديالها هي بي سور 2، دونك غيكون عندنا روتاسيون اللي السونتر ديالو هو موان، دونك السونتر ديالو بي سور 1 موان ا، يعني غيكون 1 سور 1 موان اي. الا ضربنا في الكونجوغ غنطيحوا في 1 بلس اي سور 2، والارغيومون ديالو هو الارغيومون ديال هذه. المهم انا حاولت نكتبها بديك ليكريتور، المهم حاولت نقصت شديت هاد زد هنا خليت هاد اي هذا، نقصت داك لو سونتر داك لو سونتر اللي لقينا نقصتو، وبطبيعه الحال وزدتو هنا على برا بعد ما نشرتو في اي. المهم بقينا غادي على وصلنا لهاد ليكريتور هادي، وصلنا زد سي كتساوي اكسبونسيال اي بي سور 2 فوا زد ا موان زد اوميغا بلس واحد زد اوميغا، وزد اوميغا هي 1 بلس اي سور 2. دونك غيكون عندنا روتاسيون اللي هو اش، هادي راها موان زعما حيت كنت غلطت قلت هاد موان، وهادي راه ما كاين حتى شي سين هنايا. دونك هنايا دونك غتكون عندنا هي donc l'ensemble des donc le point sera l'image de A par la rotation de centre oméga et d'angle P sur 2 l'argument ديال هذاك P sur 2. بالنسبه لا كيسيون الاخرى كانت هي الموضوع ديالها هو سميتو هو نمونطريو باللي عطاونا هنا دابا هنا سينا سميتو دزنا الثالثا عطاونا قال لك بان الموديل ديال ا في هذه اللحظه كيساوي واحد، عطانا الموديل ديال ا كذا وعطانا هذا النومبر هذا سميتو قال لي مونطري باللي ا ديفيرون دو دي. ملي كيقول لي في الغالب اغلبيه الاسئله هنا مونطري بان نخدموا هنا الريزونمون بار ابسورد. دونك هنا الا خدمنا الريزونمون بار ابسورد دونك هنا غادي نسيبوزو بلي ا كتساوي دي، وحنا كنعرفوا الا كانت ا كتساوي دي يعني راه غيكونوا دو بوين كونفوندو، يعني غيكون عندهم غيكون عندهم نفس لافيكس، وبالتالي غنفترضوا باللي زد دي كتساوي زد ا، والا افترضنا زد دي كتساوي زد ا نشوفوا واش غنوصلوا شي كونتراديكسيون ولا لا. دونك هنا الا بقينا خدامين على هاد هنا دونك الفرضيه ديال لابسورد هي هنا، دونك هنا الفرضيه ديال لابسورد ما بقاش صحيح هنا، دونك هنا غنطلقوا منين ما ا كتساوي دي. دونك هنا غنبقاو غنوصلوا لاش زد ا كتساوي زد دي، بقينا خدامين طحنا في هذه راه كونتراديكسيون مع هذه هنا كونتراديكسيون هنا الريزونمون بار ابسورد، انا سيني زعما بانه راه الريزونمون بار ابسورد. دونك هنا يعني انا ملي غنوصلوا لهذه النتيجه هذه ا كاري هذه الا رجعتوا لهذه راه تناقض، لان هذه ديفيرون زيرو في المعطيات ديال التمرين وحنا وصلنا لها كتساوي زيرو. دونك طونكو انا بدينا من واحد النتيجه وصلنا لواحد الكونتراديكسيون، يعني راه هذيك الحاجه اللي خدامين عليها راها غلط. قلت لكم بان هنا بنفس الفاصون باش خدمنا بينا باللي ا تخالف دي غنبرهنوا حتى لي بوين الاخرين بانهم مختلفين. دونك هنا بنفس البروسيدور غنديروها بالنسبه للبوين جو بونس هنا كاين عندنا جو بونس الا و الاو نفس البروسيدور. هنا قالنا بين باللي المثلث ا دي او يعني ريكتانجل اي ايزوسيل اون او. هنا باش نبينوا ريكتانجل ايزوسيل غنحسبوا واحد النومبر اللي هو، لانه مادام هو او غنحاول نعاودو او في البسط وفي المقام، غنحسبوا زد او مثلا موان زد ا سور زد او موان زد دي، ونشوفوا هذاك النومبر كومبلكس اش غيعطينا. اذا مشينا حسبنا، دونك هنا مشينا حسبنا هذاك النومبر كومبلكس غنحسبوا هذا زد او موان زد ا سور زد او موان زد دي، غنعاودو زد او بلا فالور ديالها بلا فيكس ديالها، زد ا بلا فيكس ديالها نفس الشيء هنا. غير هنا الله يرضي عليكم ما تعوضوش داك او كاري، ما تعوضوش بلا فالور، خليوه او كاري. علاش؟ حيت اللي عوض او كاري غيبقى يحسب راسو في حساب بزاف، الا ما عوضاش غيطيح في الحساب ساهل شويه.
دونك هنا غنطيحوا في، دونك هنا غنوصلوا لهاد الحاله هادي، غنطيحوا فاش؟ غنطيحوا في آه، بعد ما غنوحدوا المقام هنا غادي نوصلوا ل كاري موان اي ا، هنا اي او كاري بلس ا. لاحظتوا هنا غنزيد واحد الموان اي او كاري اللي هي اصلا هي 1، ونفاكتوريزيو بالموان اي، ونطيحوا في اي او او كاري بلس ا، ونختزلوا به وتبقى لنا موان اي. و طونكو ان هذا النومبر كومبلكس كيساوي موان اي او موان اي، شحال لارغيمون ديالها؟ لارغيمون ديالها موان بي سور دو، الموديل ديالها واحد، اذا غيكون هاد لا ديستانس زائد يعني ديستانس ا او غتكون تساوي دي او، و لونغل دو روتاسيون غتكون هي بي سور، يعني هنا مش لونغل ديال سميتو لارغيمون ديال لارغيمون ديال داك نومبر كومبلكس، يعني لونغل دي او ا او كتساوي موان بي سور دو. دونك غيكون تريونغل ريكتونغل ايزوسيل اون او. نمشيو دابا لا كيسيون الاخرى اللي هي لا كيسيون سميتو، قالنا برهن بان لي بوين سون كوسيكليك. اذا بغينا نبينوا بان لي بوين كوسيكليك خصنا نثبتوا باللي واحد الملتيبليكاسيون كينتمي ار، هاد الملتيبليكاسيون ديال هادو. لاحظتوا مزيان هنا درنا زد او موان زد ا على زد او موان زد دي، نستغلوا هذا لان ديجا يلاه خدمنا به وكنعرفوا النتيجه ديالو. وملي كنبغيو نبينوا بوين كوسيكليك دابا حنا عندنا 4 ديال النقاط، عندنا او ا دي، نشونجيو هاد او بالاو ونقلبوا هادو، نديو الفوق ونهبطوا لتحت، ها هما قلبنا هادو. دونك هاد النومبر كومبلكس اللي خصو ينتمي لار. هذا عوضناه بلا فالور ديالو اللي هي موان اي على حساب لا كيسيون الفايته، وهذا راه اصلا غتبقى هي زد دي سور زد ا، زد دي هي او كاري سور اي ا. هنا غتمشي الاي مع اي، وهنا اي او كاري دونك عندنا فيها ديجا، لان اي او كاري فيها 1 بلس اي، فيها واحد 1 بلس اي. عندنا في الاي او كاري عندنا واحد 1 بلس اي لو تو او كاري اللي غطينا هي نون. في الاي او كاري فيها نورمالمون الاي او كاري، الا رجعنا كاع للتمرين شنو هي اي بعدا؟ او هي 1 هي اي فوا 1 بلس، ملي غدير لا كاري غتولي هي موان 1 بلس ا لو تو او كاري. دونك هادشي اللي ولا هنايا. الوغ ملي غنوصلوا لهاديك ليطاب، الوغ سي بون، ملي غنوصلوا هنايا غتولي عندنا واحد موان غتبقى هي تولي بلس، غتولي غنطيحوا في هاد النومبر كومبلكس غنشروها. الا نشرنا غنطيحوا بحال هكا، من بعد نديروها تولي 1 سور ا بلس 2 بلس كذا. هنا غنضربوا في الكونجوغي ديال ا اللي هو ا بار، غتولي عندنا دونك ا بار سور ا بار. دونك هنا غنكملوا غنطيحوا فاش؟ غنطيحوا في ا بار سور لو موديل دو ا او كاري، الموديل ديال افريدوني كيساوي واحد، وغتولي ا بار بلس ا بلس 2 يعني ا بلس ا بار بلس 2 يعني 2 ريال دو ا بلس 2. 2 ريال اصلا ريال il appartient ار، دونك بلس 2 فوا 2، دونك عطينا هذا il appartient ار. دونك هذوك لي بوين سون كوسيكليك. نمشيو دابا للتمرين الاخر اللي كان هو التمرين الموضوع ديالو لاريثميتيك. اذا عطاونا هنا واحد السويت، هاد السويت ديفيني باغ اش ا 0 ايكال 17 و ا ان بلس 1 كتساوي. قالنا في لا كيسيون الاولى مونطري كو بلي ا ان il appartient à ان ايطوال. خاصكم دونك هنا بالنسبه للسؤال الاول ممكن كيفاش غنبرهنوا بلي الA ان كينتمي ل ان ايطوال؟ غنقدروا نستعملوا ريزولمون باغ ريكورونس مادام حنا خدامين هنايا. دونك هنا نقدروا نخدموا باغ ريكورونس. اذا لا فيريفيكاسيون بور ان ايكال 0 ا 0 17 راه il appartient à un نجمه دونك supérieur. On suppose que A appartient à un نجمه ان ايطوال، et montrons que A plus A il appartient à un étoile. دونك كيفاش غنبينوا بان هذاك il appartient à un étoile؟ دونك هنا بالنسبه هنا كاين ريزونمون باغ ريكورونس عادي. دونك هنا بوغ هنايا عادي، دونك اون سيبوزون كو اي مونطرون كو. دونك هنايا كيفاش غادي نبينوا بلي هنا الا ان الا كان ان ابارتيان ان نجمه ان موان زا او كاري الا ابارتيان. هنا كاين شي وحدين غايقول لي ودي راه كاين واحد الاحتمال ان هذا يكون سميتو يكون ما كينتميش ان نجمه. كاين احتمال يقدر يكون زيرو، حيت هذا كينتمي لان او كاري اوتوماتيكمون غيكون بوزيتيف، ولكن يقدر يكون زيرو. نشوف هاد الفرضيه، الا افترضنا بلي ان موان زا ايكال زيرو غنطيحوا في ان بلس 1 كتساوي واحد. غتقول لي علاش قلتي ان بلس 1 كتساوي واحد؟ لان ان بلس 1 ديجا في لي دوني ديال التمرين، الا رجعنا هنا لي دوني ديال التمرين، فاذا كان ان موان 1 هذا كيساوي زيرو، شوف هاد الفرضيه ديال هذا، الا كان هذا كيساوي زيرو راه غتولي ان بلس 1 كتساوي واحد. وهنا الا رجعنا للسوليسيون لي بروبوزيت، راه قلت لكم غير بروبوزيت، راه يقدر يكونوا يعني طرق اخرين. الوغ بالنسبه لهنايا ففي هذه الحاله هذه الا افترضنا بلي ان موان 1 كتساوي زيرو، نطيحوا في ان بلس 1 كتساوي واحد.
وديجا ان هنا كتساوي واحد، و ان بلس ان غتولي واحد، غيولي كلشي متساويين. وهذا وحنا ديجا عندنا في لي دوني ديال التمرين بلي ا زيرو كتساوي 17، وهذا غيولي كونتراديكسيون، ما يمكنش كلهم متساويين مع واحد وهذه كتساوي 17، وبالتالي هذه النتيجه ما يمكنش. اذا ملي غنزيدو واحد غينتمي لان، هذا بالسؤال الاول ملي قالنا مونطري بانه كينتمي، ماشي ان، راه ان ايطوال هنا، الله يرضي عليكم ان ايطوال. نمشيو للسؤال الثاني. لا كيسيون الثانيه هنا في هذا التمرين ديال لاريتميتيك كانت هي نبرهنوا بلي ا ان كونغري 7 موديلو 10. بالنسبه لهنايا غنخدموا ثاني ريزونمون باغ، صراحه التمرين فيه بزاف ديال كله اغلبيته خدام باغ ريكورونس، ونقول لكم راه هذا اختيار درتو، ممكن تلقاو بديل اخر الا بغيتو. هنا كيفاش غنبينوا بلي ا ان اي كونغري 7 موديلو بور ان ايكال 0 17. واش الي كونغري 7 موديلو 10 لان 17 ناقص 7 كتساوي 10، و10 الي ديفيزي بار 10، دونك هادي كاينه. من بعد اون سيبوز كو ا ان كونغري 7 اي اون برهنوا بلي ا ان بلس 1. وحنا في الكونغريون صافي من حقنا الا كان عندنا نقدروا نزيدوا نفس العدد الكوتي بجوج، نقصوا نفس العدد الكوتي بجوج، نرفعوا بويسونس ولكن امبليكاسيون ممكن في لي كوتي بجوج ونكملوا. اذا هنايا دونك عندنا هنايا دونك رجعنا هنايا دونك هنا الى رجعنا لهاد السوليسيون. دونك بالنسبه هنايا السوليسيون لي بروبوزي عندنا هنايا بور ان ايكال 0، دونك كتبنا سيبوزون كو بلي ا ان اي كونغري مونطري كو ان بلس 1 هادي، دونك عندنا ا ان موان 6. غادي نرفعو كاري غنطيحو في 36. غادي دونك ا ان او كاري 36 في حد ذاتها الى درتي 36 راه كتعطيك 6 كونغري 10، لان 6 36 موان 6 كتساوي لنا 6. 36 موان 6 كتساوي لنا 30، و 30 ديفيزي بار 10، وغنأجوتيو لو 1 غنطيحو في ان بلس 1 كونغري 7 موديلو 17. نمشيو دابا لا كيسيون الاخرى، هنا كاع باش نرجعو هذيك نفتحو. بالنسبه لا كيسيون الاخرى كانت هي نبرهنوا هذه حتى هي غنبرهنوا على باغي كورونس تاع هي نفس البروسيدور، ممكن ترجعوا لها حتى هي بور ان ايكال 0. الحاجه الوحيده بور سيبوزون كو يمونطرون كو نفس الشيء. الحاجه الوحيده اللي هنا واحد الغومارك ملي غنديرو نفترضوا بلي ا ان كتساوي هاد لابا، غنديرو ا ان موان 1 غيبقى لنا غير هذا. ملي غديرو او كاري الله يرضي عليكم، راه ملي كدير البويسونس، راه ملي كدير ا على بويسونس بي لو تو على بويسونس كيو، راه كيعني بي فوا كيو، هذا في هذا وهذا في هذا غيعطينا 2 على بويسونس ان بلس 3. وهذا ولا اجوتيو ولا زدتو واحد، هاد النتيجه زدتو عليها واحد، راه غطيحو بديك الفرضيه اللي افترضتو ديال ا ان بلس. بالنسبه لا كيسيون الاخرى كانت هي لا كيسيون الاخرى كانت هي هنايا. لا كيسيون الاخرى كانت هي مونطري كو ديدوير كو ا ان بلس 4. هنا غنخدموها عادي، نخدموها بلا ريفيرونس بلا والو. غنطلقو نحسبو ا ان، عندنا ا ان هي غنقصو منها موان 1 غتبقى لنا هاد لا فالور، غنديرو على بويسونس 16. من بعد غنحسبوها حتى غنوصلو لهادي نيت، دونك ما فيهاش مشكل. دونك غنطلق من ا ان هي غادي نرفعو او كاري، نرفعو على بويسونس 16 في لي كوتي بجوج. شي واحد فيكم غيقول لي وعلاش فعلتي ودرتي ايكيفالون درتي امبليكاسيون؟ لان الا ملي غتحيد هادي راه كاين جوج حلول، يا هادي كتساوي موان هذا ولا بلس هذا، ولكن حتى ا موان 1 راه ما يمكنش يكون نيجاتيف، ديجا لقينا بانه راه يكون بوزيتيف. الوغ بالنسبه هنا غنطيحو في ا ان بلس 4 موان 1، غنطيحو في ا ان هادي هي ا ان بلس 4 موان 1، وهادي في حد ذاتها راه هي الا رديتي هاد لو 1 للجهه الاخرى راه غنطيحو في ا ان بلس 4 كتساوي هاد الاكسبرسيون. نمشيو لا كيسيون الاخرى، كنحاول نزرب باش ما يكونش طويل الفيديو. نبرهنوا باللي 36 على بويسونس 16 كونغري 36 موديلو 100. بالنسبه لهاد لا كيسيون هادي غنحاولوا نبداو بهاد 36 نقدروا نبدلوها الا لاحظتوا مزيان. 36 هي 6 او كاري على بويسونس 16، دونك غتولي هي بحال هادي 6 على بويسونس 32 اي كونغري 36. ممكن نلعبوا على هادي. هنا ممكن نبداو منين؟ نبداو من هذا 6 على بويسونس 3 هي كتساوي اصلا ماشي كونغري، هذه تساوي هذه. اذا 6 على بويسونس 3 كتساوي 216، دونك كتعني بان دونك الا كنخدموا بالكونغريونس ديال 100 نحيدوا لي المضاعفات ديال 100 من هذا العدد غتبقى لنا هي 16. من بعد غنضربوا هنا فوا 6 وهنا فوا 6، غتولي عندنا امبليكو 6 على بويسونس 4 كتعطينا هذه 96 كتكونغري موان 4 موديلو 100، لان 96 ناقص 4 هي 100 و100 مضاعف ديالها. من بعد غنرفعوا او كاري لو كوتي بجوج، غنطيحو في 6 على بويسونس 8 اي كونغري 16. من بعد غنعاودو لو كاري بوغ لا دوزيام فوا، غنطيحو فاش؟ غنطيحو في 6 على بويسونس 16
200. دونك هنا بالنسبه لهاد لو نومبر غنحيدو منو هاديك 200، غتبقى لينا هاد 56 ها هي. دونك هاد 56 غادي نعاود نرفعو له كاري باش حنا باقي نطلعو نلعبو على ديك 32. الوغ غنطيحو فاش غنطيحو في 6 على بويسونس 2 كونغري. هاد اللي حسبنا غنبقاو فيها 3136. غنحيدو لان عندنا الكونغريونس ديال 100 المضاعف لي ميتيبل ديال 100 في ديكومبوزي هذا غيطيح 3100 زائد 36. نحيدو 3100 غتبقى لنا 36. وغنطيحو في ديك الساعه هاد 6 اصلا هادي راه هي 32 هي 6 او كاري على بويسونس 16. غنطيحو في ديك الساعه في 36 على بويسونس 6 اي كونغري 36 موديل. بالنسبه لا كيسيون الاخراني هنا، لا كيسيون الاخراني كان هو ديدوير هاد ا ان ا 4 ان بلس 2 اي كونغري 37 موديل 200. دونك هنا غنخدموها با ريكيرونس. اذا هنا التمرين صراحه لوبجي الحاجه الوحيده اللي فيها انه اغلب الاسئله بوغ ان ايكال زيرو نحسبوا ا زيرو ا 2. غنرجعوا لواحد ليكسبرسيون راه كانت عندنا هنايا في التمرين، هي اللي حسبت بها، حسبت بهذه الفورميل هذه لان هذه غتجينا سهله في الحساب. اذا هنا ملي غادي نحسبوا غادي نلقاو 2 على بويسونس 16 بلس 1. نعاود ثاني نبرهنوا ثاني غير لا فيريفيكاسيون في حد ذاتها خصنا نبرهنوا عليها. الا بغينا دونك عندنا 2 على بويسونس 7. دونك غنبداو من 2 على بويسونس 8 هي 56. 2 على بويسونس 8 لو تو كاري كتعطينا هذا لو نومبر هذا. هذا لو نومبر هو 36. من بعد 36 غنزيدو عليها واحد غنطيحو في ا 2 هي اي كونغري 37 موديلوس. بالنسبه من بعد سيبوزون كو نكملو اون سيبوز كو بلي ا ان بي ا 4 ان بلس 2 كونغري 37 اي مونطرون ملي غنبدلو هاد ان بلس 1 وغنمشيو غنطيحو في كا 4 ان بلس 6 كذا. عندنا ا 4 ان بلس 6 كتساوي على حسب الفورميل اللي كاينه ديال القبيله، هاد الفورميل هادي اللي كاينه هنايا هادي. دونك غنطيحو فاش غنطيحو هنايا غنطيحو في عندنا ا 4 ان بلس 6 كتساوي هاد الفوق هادي. ديجا عندنا ا 4 ان بلس 2 في ليبوتيز ديال ريكيرونس هي كونغري 37. غنقصوا واحد تبقى 36. غادي نرفعوا على بويسونس 16 غنطيحوا في 36 على بويسونس 16. ومن بعد غادي نكملوا غنطيحوا فاش وعندنا ديجا هذا الى كونغري 36. دونك غتبقى عندنا 36. من بعد غناجوتيو 1 غنطيحوا في 37. اذا هذا 37. ومن بعد حنا تاكدنا بان ليبوتيز ريكيرونس اي فري وحنا برهنا على هاد لا كيسيون هادي. اذا غتلقاو سميتو غتلقاو من غير هاد سميتو غتلقاو واحد التمرين في هذاك ليكزامان صيفطو لكم. غتلقاو واحد التمرين ديال سميتو ديال لي فونكسيون تا هو الله يرضي عليكم. لي دو فونكسيون حاولوا تخدموا تا هو ونديروا تصحيح تا هو بهذا الشكل ولا باي شكل. المهم ديروا تصحيح ان شاء الله تعالى. الله يسخر.